وعليكم السلام حبيبي. شنو معنوياتك اليوم في المباراة؟ ان شاء الله 3-1. 3-1 ان شاء الله. بس الفريق الفيتنامي هم فريق قوي. بس قدام العراق يوقف، اليابان وقفت، يبقى فيتنام. والله هم صدق، هم صدق، والله والنعم منكم. حبيبي. حبيبي، الفوز ان شاء الله. إن شاء الله. شنو معنوياتك اليوم في مباراة فيتنام؟ الحمد لله والشكر، معنويات الجماهير العراقية وكل الشعب العراقي واللاعبين ان شاء الله عالي العال. بعد الفوز على المنتخب الياباني اصبح طريق المنتخب العراقي في التاهل للنهائي سهل، وان شاء الله راجعين بالبطولة الى بغداد. ان شاء الله، ان شاء الله. ومثل ما تشوفون جماهيرنا اليوم خارج ملعب استاد جاسم بن حمد، وهاي الجماهير العراقيه. خلينا نشوف الجماهير شو يسوون. تعال تعال صور، تعال تعال. عراقي بعد بحيلة ويل عليهم هلا، عراقي بعد بحيلة ويل عليهم. السلام عليكم شباب، شو توقعاتكم اليوم في المباراة؟ والله احنا فايزين، احنا صاعدين رسمي، ضامنين ان شاء الله يفوز يخسر المنتخب احنا وياه. إن شاء الله، إن شاء الله. النهائي ان شاء الله وياه. ان شاء الله بس. وان شاء الله 3-1 للعراق. ان شاء الله، ان شاء الله. وايمن ماكو، هذا اخ ايمن جبناه ويانا. العراق اذا فاز اليوم يتصدر المجموعة اول مرة بالتاريخ، اول مرة بالتاريخ، تسع نقاط كاس اسيا. النقاط الكاملة يقول لي. هاي كلامك مضبوط، اول مرة يحقق العلامة الكاملة العراق. هذا اليوم انتصر ان شاء الله، والنتيجة المتوقعة ان شاء الله 3-1 او 4-1 على سهل العراق ان شاء ان الله. شاء الله، ان شاء الله. إن شاء الله. بالتوفيق شباب. حبيبي. بالتوفيق. من عندي ان شاء الله الطريق لنص النهائي مفتوح سهل. ان شاء الله، ان شاء الله حبيبي، بالتوفيق، بالتوفيق. وهنا مثل ما تشوفون احتفالات، انا صوت شوية بيبحها اليوم من الصياح والعياط. احتفالات المنتخب العراقي هاي قبل المباراه، قبل الملعب، اكو هيك دي جي، العالم العراقيين، الجماهير العراقية ترقص. شوف زين، شوف زين. شنو معنوياتكم؟ اكثر اكثر. مثل ما تشوفون الجماهير العراقية هنا مستمتعين. الدلال والجمال والثناء والبهاء فيهما، مكرما سالما ملحما وغالبا مكرما. جول المنتخب الفيتنام، جول منتخب فيتنام، جول. طرد اللاعب الفيتنامي، ناقص لاعب الفيتنام. فيتنام تقدم 1-0 على المنتخب العراقي. محمد رياض. جزاء. بلدي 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 بلدي. رمية تماس، يا الله. نهاية الشوط الاول، فيتنام متقدم 1-0، واحد مطرد. ان شاء الله يعدل النتيجة والفوز منتخبنا الوطني في الشوط الثاني. بداية الشوط الثاني ان شاء الله. يمنى يسرى. جيبوا له قطر، فيتنامي عطل. جيبوا له قطر، فيتنامي عطل. جيبوا له قطر، فيتنامي عطل. هسه يجي الثاني. زيدان. طبعا الشوط الثاني اللعب تغير 180 درجه. التشكيلة الاولى كانت مو زينه، التشكيلة الثانية من نزل لاعبين. غير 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 غير. يلا سامع. حلوه. حكم رجع للفار، رجع للفار. ان شاء الله بلنتي، ان شاء الله. يلا يلا يلا. يا الله يا الله يا الله. هدف! ضربة جزاء، يا الله يا الله. ايمن. يا الله يا الله، يا رب عليك. ان شاء الله، ان شاء الله جول، يا رب، ان شاء الله جول. هي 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 هي. فيها فيها. النضارة، ايوه على الصدارة، ايوه البس النضارة، ايوه على الصدارة، ايوه البس النضارة، ايوه البس النضارة. مثل ما تشوفون هنا بعد المباراة، ألف مبروك منتخبنا العراقي، 3-2 على نظير الفيتنام والصدارة بالمجموعة. خلينا نشوف الجماهير ويانا، تعالوا ويانا. مالك هيبة يا المالك شر، مالك هيبة يا المالك شر، مالك هيبة. السلام عليكم. حياك كابتن، عليكم. شنو معنوياتك بعد المباراة؟ الحمد لله والشكر، الف مبروك للشعب العراقي ومنتخبنا الوطني، ما قصروا، كانوا مصرين اليوم على الفوز رغم لعبنا بالبدلاء. وشنو شعورك؟ اكيد هذا فخر ما بعده فخر من تجي ثلاث مباريات بالعلامة الكاملة، يعني الجمهور اليوم ما قصر، كانوا ابطال بالملعب. الحمد لله الحمد لله، ألف مبروك ألف مبروك. وهاي مثل ما تشوفون، ويلا تعالوا. اولى bye bye، هذا العراقي لولا، اولى bye bye، هذا الفيتنامي يقولوا bye bye. احنا نبهر بالملاعب، العراق ايش ملاعب، احنا من يوم ما صاروا. شنو معنوياتك؟ فول معنويات للنهاية للنهاية عراق. نرجع لبغداد للكاس وياك. مثل ما تشوفون احتفالات الجمهور العراقي، احتفالات الجمهور العراقي بعد الفوز، احتفالات اجواء تخبر. خليكم ويانا خليكم ويانا. يا ابو سعد اسمع اسمع، يا ابو سعد يا ابو سعد. جيب الكاس جيبه. شنو؟ جيب الكاس جيبه، جيب الكاس جيبه، جيب الكاس جيبه، جيب الكاس جيبه. مثل ما تشوفون جماهيرنا العراقية فرحانة وشعور لا ينوصف، صوت ينطبق من الصياح من هاي. الف مبروك الف مبروك. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شنو معنوياتك؟ يا والله العظيم معنوياتي باختصار نفس ما شفنا في كاس الخليج العراق شفناها في قطر، وانا سعيد وممنون ان الاجواء اللي شفناها في البصرة وفي العراق موجودة في قطر، مع الالفة العراقية الخليجية العربية الاسيوية ومع الفوز الحلو. بوجودكم. بعد قلبي استمتعوا بالاجواء. يا مرحبا، الله يسلمك. سلام. اجواء خرافية مثل ما قلت، اجواء تخبل. متوسين شباب؟ والله الحمد لله متوسين. والزبون دطق لنا رقصه، صور لنا اياه. هلا هلا العب يلا. لاعب من العراق من ماسي جعفر. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. شنو شعورك بال والله بنذكركم وياها السنة، احنا ما نتكلم بالماضي، نتكلم السنة، بس لا تخربط الجوال. والله أنا سعيد وفخور بصراحة بهالفوز والإنجاز حق، وهذا شيء مو جديد يعني على العراقيين. زين، بس ابغى ارد على اللي تكلم قبل شوي وقال تتذكرها لولا، يبغى يذكرني في 2007. ابى اساله كم بطولة عراقية حصل او كم بطولة اسيوية اخذها هو؟ هو واحدة 2007. السعودية ماخذها 4 مرات، وكل سنة يكون لازم الوصيف. صح. كل سنة لازم يكون الوصيف، يعني كل بطولة لازم يكون الوصيف. بس انا اليوم مستانس ومستانس وفخور باللي شفته وحققه الفريق العراقي، وانا اليوم جيت اشجع وادعم فريق العراق لاني احبه بالفعل. على راسي. اي بس وان شاء الله، ان شاء الله البطولة عراقية سعودية او قطرية سعودية، بس ان شاء الله تكون عراقية سعودية ونفوز فيها احنا. لا لا، امين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الف مبروك، الف مبروك للشعب العراقي، الف مبروك. النتيجة اداء ونتيجة، طبعا غيرنا بعض اللاعبين، فكرة مدرب، والحمد لله واشكر سيطرنا. نشكر كل اللاعبين، نشكر كل الجمهور، وخاصة من اخواننا السعوديين الذي ساندونا، والقطريين والاماراتيين وكل الخلايجه، ونشكرهم من روح وقلب صادق يعني، والحمد لله واشكر. وهاي تحية لك يا حبيبي، حبيبي. من القلب لكم العراق بلدنا حبيبي انت وروحنا وقلبنا النابض. العراق بلدنا وما نستغني عنه. الله عليك. هوسه هوسه من هوساتكم. هذا الابيض عاشقينه، هو هم يموت بينا، ما يحبنا لا يجينا، ما يحبنا لا يجينا. هو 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 الفدائي، والله ما نقدر نعوفه، هذا لاعبنا تشوفه، والله ما نقدر نعوفه، بكل صعوبة بكل ظروفه، بكل صعوبة بكل ظروفه. هو هو هو. مثل ما تشوفون حبايبنا، الجماهير متونسه مفخرين. مشكور حبيبي، شكرا قلبي، بالتوفيق ان شاء الله، وخليكم ويا اجواء بعد المباراة ويا جماهير العراقيه. شنو رايكم بالمباراة اليوم؟ كانت بديعة كلش حلوة، والمشجعين يخبلون واللاعبين يخبلون، وحقيقة يعني كانت مباراة كلش راقية. الحمد لله الحمد لله. اساسية يتصدر المجموعة بعد. طبعا فخورين، يعني ما الكلمات ما توصف مشاعرنا، فخورين ونتمنى لهم الأحسن والأحسن والأحسن، وإن شاء الله يتصدرون أو ما يرجعون خائبين حقيقة. ان شاء الله ان شاء الله، شكرا لكم. العفو. ويا الشيخ سنان. حبيبي الغالي، كل هلا كل هلا. شنو رايك بالنتيجة اليوم؟ والله النتيجة كنت متوقعها هاني 3-1، بس صار الحمد لله 3-2 وعديناها بخير وسلامه. كانت مباراة كلش حلوة طبعا، وتحسهم قاعد يقاتلون، قتال والله قتال بالملعب، متباوع عليهم شلون صدق قتال، يعني الله يساعدهم، وبس الحمد لله وشكر عدينا هالمرحلة. الحمد لله الحمد لله. وشنو شعورك انه المنتخب العراقي المجموعة بكاس اسيا؟ والله طبعا اكيد يعني فد شيء كلش حلو هذا ونفتخر به احنا، وان شاء الله يا ربي جاي افضل، والمباراة الجاية ان شاء الله راح نكون احنا موجودين هناك، وان شاء الله خير وان شاء الله الفوز. يعني انتم ظالين كل بطوله؟ لا مو كل بطوله، أنا بس هاي البطولة ان شاء الله احضرها الجاية مال 16 وها هي. حبيبي حبيبي شيخ سنان. حبيبي نشرف بيك وكل هلا، واتمنى لكم التوفيق قناتكم الكريمة. حبيبي بالتوفيق. حبيبي. بالتوفيق، مع السلامة. الف مبروك للجماهير العراقيه، الف مبروك على الصداره، الف مبروك المنتخب العراقي. صوتي انتهى من وراء تشجيع، مقابلات، صياح، تشجيع خرافي، والحمد لله النتيجة الشباب ما قصروا بالملعب. ونقول لهنا وانتهى vlog اليوم، كانت في مباراة فيتنام والعراق، ونشوفكم في فلوقات قادمة إن شاء الله. ألف ألف مبروك مرة ثانية، مع السلامة.